قصة واقعية صارت وياي شخصيا باحد المهرجانات. جامعه، ما اريد اذكر اسمها لان هو الوقت حلفني انه ما اذكر موضوع الجامعه، موضوع الاسم. يعني الموضوع حساس اكثر من اللازم حتى نفوت بالقصيدة مباشره. شوقتنا. هي قصة طفل لقيط، قصة طفل بريء عاش بين أزقة الشوارع وكتب المدرسة ليكافح من أجل العيش والمستقبل. وبعد فترة دامت أكثر من 20 سنة شاء القدر أن يدخل الجامعة ويعشق فتاة من الطبقة الغنية. كأني بلسان حال هذا المخلوق البريء، سنين ظلمة وعايش بعمرين ظل، والله جابك يم بشر محتاج خي. سنين ظلمة وعايش بعمرين ظل، والله جابك يم بشر محتاج خل. بشر ربك خالقه بحجرة حرام بس ينقط عفة من سوالفه. الله. اسمه والله براد هشبيده نصير، احلم بشيله ودفنانه صغير. فحطت عيوني بكثر ما دورت بين الوجوه الماشية، دورت عن نمو بين هواي ناس. الله ما يسلمك. ودورت عن نمو بين هواي ناس وتيهتها وتيهتني بذيش ليلتها خطيه. هو كانت خايف وانا خايف من اتعب عليك وانحرج وياك، خايف انا كلمة بلا شفايف. وانا ابوي اسمه الصرايف، وخايف من اهلك وابوك خاف يسنع لابوي، وانا من يوم صرت ما شايفه. الله الله. وخاف يسالني على بيتي وبيتي راسي وشيبي بس موالفه. والله غلطه، اي والله غلطه احساسي شودرت عليك. كون ابن الناس اللي يحبك مو شبن عاش على بيك. الله. والله غلطة احساسك شودرت عليك. كون ابن الناس اللي يحبك مو شبن عاش على بيك، وهي غلطة ادري غلطة ودست قوة بقاعك. شجرة مشيب ورقها بليل راسك ادري ما حصل مكان. عمري كان قد دلالك. والله. بس خلقنا الله وحرمنا من الحنان. بذاكرة ذهني رسمتك بس خفت تلقين راسي ايش كثر نايم على الرصيف. بذاكرة ذهني رسمتك بس خفت تلقين راسي ايش كثر نايم على الرصيف. بلا حضن عشت الليالي وكنت اقضي الليل اراجع كتبه حتى انسى الرغيف. الله. وكنت اسافر، كنت اسافر ويا خلقي شي يسمونه الحبل. انسان بس جيوب بالي مترس حجاب وعبي، قلت اعوض غلطة امي. الله. وكنت احلم بالستر يخطر نطيف. والله عشت سنين وسخة، والله عشت ايام وسخة، بس بقيت ويا الخلق كلش نظيف. انا سويت الحياة بين هاي الناس اسم، وانا هذا بطول عايش ما عشت مرة بحلم. استرسلت بس لزمت ايدي وشفت كل الدنيا صمتة. انت ابن من حكت كلمة وهيست نصري تفحطة. الله الله. وجاوبتها بصوت ناصي انصى من ونة غريب. انا كنت انسان يحلم واصف. اسف اعتبريها غلطة، الله ما يثم. الله يسلمك. الله ما يثم. الله على احساس القصيدة وعلى الرسالة الجميلة. ايش قد شيء راقي من اليوم الشاعر يوصل نفسه الى هذه المرحلة. اقسم بالله انا هذه القصيدة ما كاتب حرف بها اذا ما باكي بها لين عشت القصيدة، يعني حسيت بيك ميثم. فهذه تنحسب لك واحييك واهنيك وشكرا لروحك الطيبة. الله يسلمك. اي والله.